Bonjour mes amis, مرحبا بكم من جديد في قناة Expert École de Vie. هاد النهار قررت أنني ما نقدمش لكم درس واحد فقط، وإنما نقدم لكم عدة دروس، وهاد الدروس هذه اللي غتكون سهلة إن شاء الله وغادي تفهموها بسرعة. ومن بين هاد الدروس اللي اخترت لكم هو la conjugaison du verbe vivre au présent de l'indicatif أو لا تصريف الفعل يعني عيش في الحاضر. كيف كنعرفوا le verbe vivre est un verbe à deux bases du troisième groupe de conjugaison. يعني أن le verbe vivre هو عبارة عن فعل مجموعة ثالثة أو لا c'est un verbe de troisième groupe يعني كنتصرفوا بالطريقة ديال لي verbe du troisième groupe. وعاد c'est un verbe à deux bases. يعني كيفاش هاد deux bases يعني عنده جوج قاعدات. الأساس الثاني حيت هاد لو verbe هدايا كيتبدل منين كنجيو نصرفوه يعني في الكتابة ديالو. و c'est un verbe irrégulier يعني هو واحد الفيرب اللي ما كتطبقش عليه واحد القاعدة معينة. وغادي نبداو التصريف ديالو كما قلت في le présent de l'indicatif. وغادي نبداو le premier pronom personnel singulier أو لأول شخص مفرد je vis. Je vis. La deuxième personne singulier أو لا تاني شخص مفرد اللي هو أنتي أو لا أنت المعنى ديالو tu vis. La troisième pronom personnel لثالث شخص مفرد il يعني هو المعنى ديالها هو il vit. elle اللي المعنى ديالها هي vit و on vit. غنمشيو دابا لا première pronom personnel pluriel أو لا أول شخص يفيد الجمع nous اللي معنى ديالها العربية نحن nous vivons. Nous vivons. À la deuxième pronom personnel pluriel أو لتاني شخص يفيد الجمع vous ولا أنتم باللغة العربية vous vivez. ثالث شخص الجمع على troisième pronom personnel pluriel il اللي هي المعنى ديالها هم vivent و elle اللي المعنى ديالها هن vivent. إذا لاحظتم ديك e n t à la fin du verbe vivre أو ديك e n t اللي في النهاية ديال le verbe vivre ما كنطقوهاش يعني ما كنقولوش شي vivant كنقولو vive. il vive و elle vive. إلا لاحظتوا معايا قلت لكم بأن le verbe vivre c'est un verbe à deux bases أو لا هو واحد الفيرب اللي كتبدل الكتابة ديالو. إلا لاحظنا في les pronoms personnels singuliers أو لا في أشخاص اللي كتفيد المفرد يعني المذكر أو لا المؤنث بالنسبة جو أنا tu أنتي أو لا أنت و il اللي هي هو و elle اللي هي أو لا باز أو لا القاعدة هي في إي. وإلا مشينا نلاحظوا في
les pronoms personnels pluriels أو الضمائر اللي كيفيدوا الجمع غادي نلقاو أن نو اللي كتعني نحن وفو اللي كتعني أنتم وإل اللي كتعني هم وإل اللي كتعني هن. لا باس أو الأساس في الفعل هو في إي في. من بعد عاد كنزيدو لي تيرمينيزون. غادي نعاود لكم مرة ثانية كيفية تصريف الفعل vivre أو لا كيفاش يعني la conjugaison du verbe vivre à le présent de l'indicatif. وانتبهوا معايا حتى على طريقة النطق حيث النطق مهم بزاف وطريقة الكتابة. Je vis. Je vis. Tu vis. Tu vis. Il vit. Il vit. ما كنقولش il vit كتنطقش داك الدي. Il vit. Elle vit. Elle vit. On vit. On vit. Nous vivons. Nous vivons. Vous vivez. Vous vivez. Ils vivent. لاحظتوا ما كنبقاوش vivons. Ils vivent. Elles vivent. Elles vivent. دابا غادي ننتقلوا لي ديريفي du verbe vivre اولا المشتقات ديال الفعل عيش اولا لو verbe vivre. كاين زوج ديال المشتقات ديال هذا الفعل هذا. كاين لو verbe survivre يعني قيد الحياة وكاين لو verbe revivre عيش. survivre حتى هو تقريبا نفس القاعدة ديال لو verbe vivre. حتى هو فعل ديال المجموعة الثالثة ولا c'est un verbe du troisième groupe de deux bases. deux bases يختلف الطريقة ديال الكتابة ديالو في لا conjugaison. إلا لاحظتوا بقيتو كتذكروا معايا la conjugaison du verbe du premier groupe ساهلين. شنو كنعدلو؟ قلنا كنجيبو لو verbe على l'infinitif كنحطوه وكنزيدو له لي terminaisons ديال présent de l'indicatif n'est-ce pas. les verbes du premier groupe يعني ce sont des verbes réguliers عندهم واحد القاعدة معينة. أما بالنسبة les verbes du troisième groupe sans vivre لا باز ديالو كتغير يعني ما يمكنش يعني ما غاتبقاش يعني واحد الفيرب اللي غادي تحطو وما غاديش يتبدلوا فيه شي حويجات بحال لو فيرب فيفر. يعني القاعده كانت هي في اي بالنسبه لي 3 برونون بيرسونيل سينغولير سوجي سينغولير يعني جو tu elle و في nous vous il ou elle كانت في اي. دابا غنشوفوا survivre كيفاش غادي يتبدل وغادي نبداو باول ضمير بالنسبه للمفرد او لا بروميير برونون بيرسونيل سينغولير je هي انا je survis بالنسبه لثاني شخص مفرد ou là, le deuxième pronom personnel singulier. Tu survis. N'est-ce pas le troisième pronom personnel singulier. Il, il y a huwa.
il survit. il survit. بالنسبة للآل اللي هي المعنى ديالها هي elle survit. بالنسبة on survit. دابا غنمشيو للبرونون بيرسونيل بلوريال وغنبداو بأول ضمير يفيد المجموع اللي هو نو ولا نحن. على première pronom personnel pluriel nous survivons. nous survivons. À la deuxième pronom personnel pluriel أو الثاني ضمير يفيد الجمع هو vous للمعنى ديالو أنتم. vous survivez. vous survivez. بالنسبة la troisième pronom personnel pluriel أو الثالث شخص يفيد الجمع المجموع il اللي هي هم survivent و elle اللي هي هن elles survivent. عاوتاني داك اون ان تي ما كنطقوهاش. دابا غنشوفو شنا هي لا باز ديال survivre. إلا لاحظنا أن في لي بروميير برونون بيرسونيل سينغوليير عندهم نفس لا باز ونفس الأساس. عاد كنزيدو لي تيرمينيزون وهاد الأساس هذا هو S U R V I أولا اللي هي sur نزيدو عليها لو فيرب vivre بريزون دو نيجاتيف اللي هو كان لا باز ديالو في اي. دي بالنسبة لجو أولا أنا لا باز هي S U R V I كنزيدو على تيرمينيزون اللي هي S je survis. بالنسبة لتو حتى هي نفس الحاجة. بالنسبة لأنتي أو لا أنت حتى هي أساس ديال الفيرب هو S U R V I أو لا نقدرو نقولو هو sur زائد لو فيرب vivre اللي هي tu survis. بالنسبة il و elle هي هي هو وهي حيت il هو و elle هي il بالنسبة للمفرد و elle بالنسبة للمؤنث ولا الفيمينا. survie يعني بالنسبة للبرونون بيرسونيل سينغوليير اللي هما je tu il و elle و on عندهم نفس الباس اللي هي sur plus le verbe vivre. حيت هذا اصلا كيف ما قلت لكم المشتق ديال لو فيرب vivre المشتقات ديال لو فيرب vivre. لا باز نفسها اللي هي sur زائد vivre او لا S U R V I هي غننتقلوا من لي برونون بيرسونيل بلوريال اللي هي nous نحن vous اللي هي أنتم و il و elle اللي هي هم وهن. لا باز هي survivre أولا هي S U R V I V أولا بطريقة مبسطة هو sur زائد le verbe vivre au présent de l'indicatif. ودابا غادي نعاود لكم لمرة ثانية كيفية نطق أولا la conjugaison du verbe survivre أولا la dérivée du verbe vivre اللي هو le verbe survivre أولا اللغة العربية تصريف الفعل المشتق من الفعل أعيش ولا يعيش vivre اللي هو survivre قيد الحياة. اللغة العربية عرفت كيفاش نشرح لكم قيد الحياة survivre جو سورفي يعني أنا قيد الحياة. انتبهوا معي على طريقة النطق كيف قلت وكيفاش كتكتب. جو سورفي tu
tu survis, il survit, elle survit, on survit, nous survivons, vous survivez, ils survivent ou elles survivent. دابا غادي ننتقلوا لو فيرب revivre حتى هو dérivé du verbe vivre حتى هو مشتق من الفعل vivre اللي هو revivre. غادي نبداو بالتصريف ديالو حتى هو فعل ديال دو باس يعني ما كيتكتبش عادي وحيد التيرمينيزون زيد التيرمينيزون ولا شي حاجه بحال هكا بالعكس حتى هو كيتبدل له طريقه الكتابه ما بين لي سينغولير و لي بلورال ولا لي برونون بيرسونيل سينغولير اي لي برونون بيرسونيل بلورال. وغادي نبداو بلا بروميير برونون بيرسونيل سينغولير أول شخص مفرد اللي هو جو أو أنا. je revis, je revis. La deuxième pronom personnel singulier هي tu يعني ديال أنت أو أنت. لاحظتوا كاين في اللغة العربية أنت وأنت ولكن في اللغة الفرنسية كاين غير واحدة tu اللي كتعطي يعني كنتي كتهضر مع انت او لا يعني فيمينا انت بنت غتقول لها tu. كنتي كتهضر مع ولد او لا ذكر غتقول له tu يعني tu تفيد المؤنث والمذكر يعني pour le féminin et le masculin. هي tu revis, tu revis. بالنسبة la troisième pronom personnel sujet il اللي كتفيد هو المعنى ديال اللغة العربية هو ولا كتفيد المذكر الغائب il revit. بالنسبة لل اللي كتفيد المذكر عفوا اللي كتفيد المؤنث الغائب أو لا هي revit و on revit. كنا ديجا تقدر تكون السينونيم ديال il و elle au pluriel قليل فين كنعدلوها يعني مكتبقاش بزاف أكثرية كنستعملو il و elle. غادي ننتقلو عفوا قبل ما ننتقلو لي برونون بيرسونيل بلوريال غنشوفو شنو هي اساس في هاد بالنسبه لي برونون بيرسونيل سينغولير اساس ديال لو فيرب ولا ديال الفعل. عندنا اساس بالنسبه لجو و tu il و elle ولا بالنسبه لانا انت انت هو وهي هو REVI revue REVI. après كنعدو لا اي terminaison اللي هما عادي. دابا غنتقلو لي برونون بيرسونيل بلوريال اولا بالنسبه للمجموع دون لا بروميير بيرسون بلوريال اولا بالنسبه للشخص الاول الذي يفيد الجمع اللي هو نو او نحن nous revivons nous revivons. بالنسبة لثاني شخص مجموع يفيد الجمع deuxième personne pluriel vous لا أنتم vous revivez vous revivez. بالنسبة ل troisième pronom personnel pluriel أو بالنسبة لثالث شخص مجموع غائب يعني كيكونوا غايبين بحال il اللي كتعني هم و elle اللي كتعني هن il revivent و elle revivent. دائما تذكروا اننا ما كنطقوش او انت حيت هذه هي مشكله كبيره عند بزاف ديال الناس وانهم ملي كيجيو يقراو شي تكست او لا شي جمله فراز او لا شي حاجه كيقراو ديك او ان تي
يعني ما خصش تقراو هذه غلط سيرتو في لي فيرب. نقول غوفيف اولا سورفيف ولا فيف، ما كنقولوش غوفيفون سورفيفون فيفون، نو سا مارش با. وراها غالطه، فكره غالطه. انا كنوصيكم ما تقولوها شي. دابا غادي نشوفوا اشنا هو الاساس بالنسبه لنو و فو و ال و ال في الفيرب غوفيفر. الاساس بالنسبه لي برونون بيرسونيل بلوريال ولا انتم ونحن وهم وهنا هو ار او في اي في او لا غوفيف. دابا الا لاحظتوا هو لو فيرب vivre ça pour يعني غ و لو فيرب vivre. كيف ما كنصرفوا لو فيرب vivre في لو بريزون دو لانديكاتيف هو غنعاود نقول سي ان فيرب دو تروازيام جروب كينتهي ب ار او ديال فيرب اولا فعل ديال المجموعه الثالثه. ما تخلطوش التصريف ديال المجموعه الاولى مع المجموعه الثالثه. غوفيف هو لو فيرب تصريف. حفظوا التصريف ديال لو فيرب فيفر في لو بريزون انديكاتيف، ومنين يطيح لكم مثلا سورفيفر اولا تبغيو تكونجوغيو اولا تصرفوا لي فيرب غوفيفر، اش غديروا؟ غادي تجيبوا سور، غادي تضيفوها قبل ومن بعد يعني ديروا سور قبل وتلصقوا معاها لو فيرب فيفر بريزون، وهانتوما عندكم التصريف ديال لو فيرب سورفيفر. اولا بالنسبه لغوفيفر غادي تجيبوا كنتو حافظين لا كونجوغيزون دو فيرب فيفر غادي تبقوا بغو، غادي تعرفوا بكل سهوله كيفاش انكم تصرفوا لو فيرب غوفيفر. غادي نعاود لكم لو فيرب غوفيفر التصريف ديالو وتسمعوا عاوتاني مزيان من الطريقه ديال لا برونونسياسيون اولا النطق. وغادي نبداو بالنسبه انا اللي هي جو على لا بروميير بيرسون singulier je revis, deuxième personne singulier tu revis, à la troisième personne singulier il revit, elle revit, on revit. À la première personne plurielle nous revivons, à la deuxième pronom personnel pluriel vous revivez, à la troisième pronom personnel pluriel ils revivent ou elles revivent. دابا غادي نعاود لكم من الاول لا conjugaison du verbe vivre, survivre, revivre à la à la présent de l'indicatif. نعاود نقولها ce sont du verbe du troisième groupe ou verbe à deux bases. Ce sont des verbes à deux bases. غادي نعاود وغادي نبدا le verbe vivre. Je vis, je vis, tu vis, tu vis, il vit, il vit, elle vit, elle vit, on vit, on vit, nous vivons, nous vivons, vous vivez, vous vivez, ils vivent, ils vivent, elles vivent, elles vivent. انتقلوا دابا le verbe survivre. Je survis, je survis, tu survis, tu survis, il survit, il survit,
Elle survit. Elle survit. On survit. On survit. Nous survivons. Nous survivons. Vous survivez. Vous survivez. Ils survivent ou elles survivent. Elles survivent. D'abord, غادي ننتقلوا le verbe revivre. Je revis. Tu revis. Il revit. Elle revit. On revit. Nous revivons. Nous revivons. Vous revivez. Vous revivez. Ils revivent. Elles revivent. وباش ما ننساش وغادي نذكركم مرة أخيرة أن le verbe vivre, survivre ou revivre ce sont du verbe à deux bases. ما كاينش غير هاد الافعال بوحديتهم اللي دو باس، كاين افعال وحدين اخرين حتى هما دو باس. هذا كان عبارة عن مثال بسيط، وكان هذا هو la conjugaison du verbe vivre au présent de l'indicatif et sa dérivée أو لا المشتقات ديالو revivre ou survivre au présent de l'indicatif أو لا في الحاضر. ودابا غادي ننتقلوا للدرس الثاني، درس آخر اللي هو les propositions de lieu أو لا ظروف المكان. عندي هنايا بحال واحد التكست أو لا بحال واحد النص غادي نقراه وغادي نحاولوا نخرجوا منه les propositions de lieu أو لا ظروف المكان. وغادي نبداو. Dans la chambre à coucher de Mohamed, il y a un lit. الترجمة ديالها بالعربية هي في غرفة النوم محمد هناك سرير. Dans la chambre à coucher de Mohamed, il y a un lit. Près du lit, il y a une chaise. Là, قدام le قبل le يعني قبل ولا قبل الفراش il y a une chaise، كاين واحد الكرسي، يوجد كرسي. Derrière la chaise il y a une fenêtre، يعني وراء الكرسي هناك نافذة. مورا الكرسي كاين واحد النافذة. En face du lit il y a encore une chaise، يعني قبرت السرير كاين عاوتاني واحد الكرسي ولا يوجد كرسي. Entre les deux chaises il y a une table، يعني بين الكرسيين هناك طاولة. بين هاد جوج ديال الكراسة، داك اللي قدام السرير لولي وهداك اللي اون فاس ولا قبرت لولي او السرير، بيناتهم كاينه واحد الطابل ولا واحد الطاوله. Sur la table il y a une carafe d'eau، يعني فوق الطاولة
هناك كاف دو أو يعني كاين واحد وعاء ديال الماء. Au milieu de la chambre il n'y a rien. في الوسط ديال الغرفة أو في وسط الغرفة لا يوجد شيء. يعني في وسط ديال الغرفة أو ديال البيت نقولو بالدارجة ما كاين حتى حاجة. غادي نعاود نقرا لكم لو تكست وانتوما حاولوا انكم تنتبهوا لي بروبوزيسيون دو ليو اولا تخرجوا لي بروبوزيسيون دو ليو اللي كاينين اولا ظروف المكان اللي كاين. Dans la chambre à coucher de Mohamed, il y a un lit. Près du lit, il y a une chaise. Derrière la chaise, il y a une fenêtre. En face du lit, il y a encore une chaise. Entre les deux chaises, il y a une table. Sur la table, il y a une carte d'eau. Au milieu de la chambre, il n'y a rien. D'abord, c'est bon. Dans la chambre à coucher de Mohamed. يعني أول proposition de lieu هي dans أو في. Dans la chambre à coucher de Mohamed il y a un lit. في غرفة نوم محمد هناك سرير. في أول ظرف كان هو في اللي هو dans. نشوفوا la deuxième proposition de lieu. Près du lit il y a une chaise. Près du هو تاني proposition de lieu وللمعنى ديالو قبل السرير قبل. Près du lit il y a une chaise. دابا عندنا جوج ولا deux propositions de lieu. كاينه dans اللي هي ديالها باللغه العربيه في près du. إلا لاحظتوا ما نقدرش انني نترجم لكم الترجمه الحرفيه من الفرنسيه للعربيه حيت سامارش با، ولكن كنحاول انني نبسط لكم بقدر الامكان ديالي باش انها توصلكم المعلومه، خصوصا انكم باقي يعني مبتدئين. جي ديجا يعني عدلت لكم واحد لا فيديو جمعت لكم فيه بزاف ديال الدروس الاساسيه في الفرنسيه باش تغنيو اولا كومون ديراج تولي عندكم واحد لا ريشيس ديال لو مو ان فرونسي، اولا يكون عندكم واحد المجموعه ديال الكلمات ولا الغنى من الكلمات في اللغه الفرنسيه. نتمنى انكم تكونوا شفتوه حيت مفيد بزاف، خصوصا هذوك اللي ما كيفهموش بزاف اللغه الفرنسيه اولا يعني مبتدئين. انا اصلا بقى في النيفو 1 ديال المبتدئين باش يمشيو معايا في نفس الريتم وباش ما تجيهم حتى شي حاجه صعيبه. عاود شوفوا داك لا فيديو مره او جوج ثلاثه وغير بشويه عليكم حتى تفهموا كل حاجه بوحديتها. وغادي نزيدو نكملوا لي بروبوزيسيون دو ليو ولا رجوع للنص ديالنا. كنا دابا لحد الان لقينا جوج بروبوزيسيون. كاين دون اللي هي في بري دو اللي هي قبل الملي. Derrière la chaise il y a une fenêtre. Derrière عاود derrière حتى هي proposition de lieu اولا المعنى ديالها وراء. la chaise il y a une fenêtre يعني وراء الكرسي هناك نافذة. دابا عندنا ثلاثة dans près du ou derrière. غنمشيو نشوفو الجملة الرابعة نص. En face du lit il y a encore
une chaise. En face du. En face du يعني مقابل أو لا أمام يعني السرير هناك كرسي. يعني قبرت السرير أو قبرت الكامة كاين واحد الكرسي. يعني en face du تهو proposition de lieu. رابع proposition de lieu اللي كاين في لو تكست ولا في النص. غادي نشوفو دابا جملة أخرى. Entre les deux chaises il y a une table. Entre هي ما بين ديال باللغة العربية ما بين les deux chaises il y a une table. ما بين هاد زوج ديال الكراسي اللي الاول près du lit والثاني اللي en face du lit كاين بيناتهم واحد العطاب اولا واحد الطاولة. Sur la table il y a une carafe d'eau. Sur او المعنى ديالها على فوق الطاولة على الطاولة كاين واحد الوعاء ديال الماء. Sur حتى هي proposition de lieu. ننتقلوا لجملة أخرى. Au milieu de la chambre il n'y a rien. Au milieu de يعني au milieu ولا في وسط الغرفة. في وسط هو proposition de lieu. وسط ديال الغرفة ولا chambre il n'y a rien ما كاين حتى شي حاجة. وغادي لحد الآن جبرنا لحد الآن تعرفنا على 7 ديال proposition de lieu أولا ماشي نقولو ظرف مكان أولا الأشياء اللي كنستعملوها باش كنعرفو فين كل حاجة محطوطة. كاين dans, près du, derrière, en face du, entre, sur, au milieu de. Il y a encore كاين بزاف ديال لي propositions de lieu ولا مواضيع ديال proposition هما مواضيع الأمكنة. باجينا نقولو بالدارجة مواضيع ديال الأمكنة. كاين دي propositions simple أولا اللي هي يعني بسيطة بحال dans, sur. وكاين دي propositions qui sont suivies des événements de du dit أولا اللي كيكونوا تابعين proposition de du غادي نمشيو قلك. Certaines prépositions de lieu sont suivies des événements de, au, du ou des. On utilise. غادي نشرح لكم. قلك أو ني كيكون عندنا lorsque suit et là يعني ني كيكون عندنا اللي تبع proposition اللي هي لا أو لا. غادي نرجعوا للتكست وغادي نشرح لكم اكثر. يعني ملي كتكون اللي يعني تبعها ولا اللي موراها لا بحال مثلا غادي نشوف التكست كاين بحال مثلا au milieu de لا لاحظتوا de تبعها لا chambre يعني اللي هو عبارة عن مو فيمينا ولا كلمة اللي هي مؤنثة كنستخدموا معها de près de حيت تبعها لا. هذاك الشيء قلنا
au milieu de. إلا جينا نقولوا مثلا au milieu ولكن غادي نهضروا على لو لي، ما غاديش نقولوا au milieu de، غادي نقولوا au milieu du. علاش؟ حيت قلنا هنايا au milieu de، قلنا au milieu de ولا زدنا هاد دو هادية، قلنا دو ما قلناش دي ولا دي ولا شي حاجة، حيت تبعها واحد لو مو اللي هو مؤنث أو féminin. غادي نمشيو لو ce qui suit est le، أولا اللي من بعد لا proposition de lieu le، يعني مذكر أولا masculin. كنديرو du، يعني ديك دو زائد لو كتعطينا du، ما كنقولوش. غنعطيكم مثال كيف ما عندي هنايا في النص. عندنا en face du lit. le lit، عندنا le lit يعني l'article définit le اللي هي masculin. عندنا du حيت le lit masculin. كيف قلت لكم مثلا إلا قلنا en face de la chambre أو la chambre en face de، ولكن هنايا عندنا لو لي اللي هو مذكر نقولو en face du lit، ما غاديش نقولو en face de les، حيت هادي غادي كتمشى du، يعني لو كتمشى معاها du و دو كتمشى مع، يعني لا كتمشى معاها دو. غادي ننتقلوا دابا les lorsqu'il suit il les تابع la proposition de lieu اللي هي les، يعني دو زائد لي ما كنقولوش دو، كنقولوا دي، يعني دي اللي هي لي هي c'est un article défini pluriel كتفيد الجمع بالنسبة سواء المؤنث أو لا المذكر. كتجي موراها دي، ما كنقولوش دو أو لا دو. يعني باختصار لأن ملي كنجيو نستخدمو لي بروبوزيسيون دو ليو كنشوفو ديك الكلمة اللي مورا لا بروبوزيسيون إما dans أو لا près de أو لا derrière أو لا en face أو لا au milieu entre، اللي تابعه لو مو اللي تابعو واش féminin ولا masculin ولا pluriel، واش مؤنث ولا مذكر ولا جمع. إلا كانت الكلمة اللي تابعه لا proposition اللي هي لا كنديرو لا proposition وتابعه دو. كانت لا بروبوزيسيون يعني الكلمه او لو مو اللي تابعه لا بروبوزيسيون ماسكولين او لا مذكر كنكتبو دو. كانت الكلمه اللي مورا لا بروبوزيسيون دو ليو اللي بلوريال ولا مجموع اللي كنكتبو دي. بحال كيف عندنا هنايا في النص كيف ما كتشوفوا ان بري كانت مثلا عندنا لو لي ماسكولين عملنا دو او لا لو، يعني لو مو اللي تابع لا بروبوزيسيون او لي مو لا بروبوزيسيون سي ان مو ماسكولين او لا هو واحد الكلمه مذكره لي كنكتبوا دي دو عفوا اللي هي على هذيك الشيء. في هذه الجمله هذه كتبنا بري دو لي il y a une chaise. بالنسبه لا او لا الكلمه اللي كتكون تابعه لا بروبوزيسيون دو ليو فيمينا بحال لا شيز كنكتبوا مثلا au milieu de كيفما عندنا هنايا au milieu de la chambre. يعني عندنا مثلا ماشي لا شامبر كيف قلت لكم واحد الكلمه اللي هي مذكره كتبدا بلو كنكتبوا au milieu
du I ainsi de suite. هذا هو الدرس ديال لي بروبوزيسيون دو اليوم. غادي نعطيكم واحد النصيحه، وان بالنسبه للناس اللي بغات تعلم اللغه الفرنسيه يعني بواحد السرعه وانها دغيا توصل لشي نتيجه تكون مزيانه وتمشي يعني في واحد المستوى اللي هو شويه عالي، كل نهار تحاول انها تحفظ كلمات الترجمه ديالهم باللغه الفرنسيه وتفهم المعنى ديالهم باللغه العربيه، حيث ما يمكنش اننا نترجموا تكست او الجمله ولا شي حاجه ترجمه الحرفيه، هذه ما كايناش، ولكن نعرفوا المعنى، نحفظوا جمل سواء كانوا جمل سواء دي مو سواء اي حاجه، دو مو ولا 5 مو في النهار او لا في يومين، راه تبارك الله ملي غادوز العام او ملي غادوز واحد الشهر غنجيبوا عندنا واحد الغناء في التنوع، وغنجبروا راسنا اننا تحسنا في المستوى ديال اللغه الفرنسيه. وانا غادي نبقى نقدم الدروس ديالي في لو نيفو 1 ان شاء الله حتى نوصلوا لو نيفو سي. دابا باقين دروس وبقى يعني معكم في المستوى ديال المبتدئين، كنحاول انني نشرح باقصر ما يعني شي حاجه اللي هي سامبل باش نوصلكم للمعلومه. عاودوا تفرجوا في هذا الفيديو مره او جوج وثلاثه، واخا انا يعني كلشي واضح ما كيحتاجش ان هاد لا ريبيتيسيون كامله. وما تنساوش تحفظوا la conjugaison du verbe vivre au présent de l'indicatif ou les dérivés ديالو survivre ou revivre، وحفظوا حتى les propositions de lieu dans اللي المعنى ديالها في près du المعنى ديالها يعني قبل شي حاجه، derrière يعني وراء، en face du يعني مقابل او لا يعني قبرتها ولا en face يعني امام، entre يعني بين، sur على، au milieu de او لا في الوسط. حفظوا هاد لي بروبوزيسيون وحاولوا انكم تركبوهم بجمل وحدين اخرين، حاولوا انكم تستعملوا هاد القاعده هذه وتكتبوا مثلا تكست او تكتبوا واحد بحال انشاء ولا اي حاجه. خلوا لي التعليق ديالكم اسفل الفيديو، اي جمله عدلتوها ولا اي حاجه عدلتوها ولا اي فيرب ما فهمتوش كيفاش تصرفوه خليوه لي في التعليق، وانا غادي نوريكم كيفاش تصرفوا معاه، او لا غادي نصحح لكم الا كان عندكم اغلاط في شي حاجه. خلوا لي التساؤلات ديالكم، خلوا لي الا ما فهمتوش شي درس انني نعاود نشرحه، او لا اي حاجه بغيتوها خليوها لي في الخانه ديال التعليقات. وما تنساوش ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد.